أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل على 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 محمد بعدد قطرات